السلام عليكم، ازيكم؟ حلوين؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بصحة واحسن حال. يلا بقى نشوف عملنا الفطور الجميل ده ازاي. يلا نشوف المقادير بتاعته والمكونات. معايا هنا بقى ايه 4 كوبايات دقيق، طبعا بقى منخولين كويس. معايا رشة ملح ورشة سكر. معايا بقى ايه مية دافية هنا في الكتل طبعا. يعني ايه، غليتها وسبتها تبرد براحتها. هنزل بقى برشة السكر والملح طبعا بقى، وعد كانت معايا بتشتغل معايا. العجينة بتاعتي مش هاحتاج لها إلا ملح وسكر ومية دافية وخلاص. عايزة تعجني بلبن مفيش مشكلة، بس الفطير حلاوته هو اللبن بيزود القيمة، بس احنا متعودين على الفطير ان هو ايه، خلاص مية ودقيق ورشة ملح ورشة سكر وخلاص. هنزل بقى بالمية تدريجي كده لحد ما ايه اقلبه كده واشوف ايه المية بقى هحتاج مية قد ايه. عاملين ايه بقى في الجو الحر ده؟ ربنا يكون في عوننا يا رب كده ويعديها على خير. الجو اليومين دول حر كده خالص، فايه اللي هو ايه مش محتاج بقى وقفه في المطبخ. بس هنعمل ايه، الاولاد بيطلبوا بقى ولازم نعمل لهم بدل ما نشتري لهم من بره، نعمل لهم حاجه مضمونه في البيت. بنزل بقى بالميه تدريجي كده لحد ايه ما العجينه تتشرب الميه بتاعتي، وهبتدي بقى ان اشيل المعلقه دي بقى خلاص بقى، وهنزل بقى ايه اعجن بايديا بقى طبعا كده. كانت واحده طبعا عايزه ايه تعجن معايا، اعجن معاكي يا ماما؟ لا يا ماما تستني اما اخلص واديكي حته عجينه. إيه، بنزل بقى برضو بالميه تدريجي كده. هبتدي بقى ان انا الم العجينه بتاعتي. عايزة بقى اللي هو انت تضيفي لبن مفيش مشكلة، لبن بودر، لبن حليب عادي، زبادي مفيش مشكلة. بس بصراحة انا بحب اعمل الفطير بايه، مية بس كده من غير لبن ولا حاجة. وخصوصا ان انا النهاردة هعمله ايه بجبنة، فاللي هو ايه مش عايزاه يبقى دسم قوي، يعني ايه كفاية ايه السمنة بتاعتي. هنزل بقى بشوية مية كمان برضو، يعني مش كتار قوي. وعلى فكرة الفطير الشرقي بتاعنا ده، يعني كل ما يكون اللي هو ايه عجينته طرية معاكي، ده بيسهل في الفرد وما تيجي تفرديه وكده. ده يعني ايه بيبقى كويس معاكي، احسن ما يكون ان هو ايه شادد وجامد معاكي كده. عجنتها بقى انا ولميتها كده بقى. هسيبها ليه ايه، مش هسيبها ترتاح، يعني المفروض ان انا اسيبها ترتاح، بس انا هقطعها كده اكورها كور صغيره كده واسيبها ايه ترتاح مره واحده، بدل ما اقعد اسيبها ترتاح وارجع ان انا اقطع واكور واسيبها ترتاح تاني، فده ايه اختصار الوقت. فانا بقطعها واسيبها ترتاح الوقت بتاعها كله ايه اللي هي ايه متكوره جاهزه كده، ان انا ما اقعدش العب فيها كتير عشان تديني نتيجه كويسه في الفرد وتبقى حلوه معايا جدا. باكورها بقى اللي هو ايه كور صغيرة كده. عايز تعمليها حجم كبير مفيش مشكلة، بس انا بصراحة إيه يعني ايه استسهلت فكرة ان انا اقطعها كور صغيرة كده. هقول لكم على هي يعني كانت بجد كانت حلوة معايا جدا في فكرة الكور الصغيرة دي، في الفكرة دي. يعني 4 كوبايات دي عملوا معايا هنا حوالي 16 كورة صغيرة بالحجم اللي انتوا شايفينه دول، وعملوا الاتنين دول معايا. الاتنين الكبار دول انا هعملهم سادة، ففردتهم كبير مفيش مشكلة بالنسبة لي. فهاسيبها بقى ايه، جبت بقى هنا شوية زيت كده في طبق وفرشة، هدهن بقى ايه زيت كده برضو عشان ايه وش العجينة بتاعي ما ينشفش. وهغطيها بورق كده عشان ايه، ترتاح معايا. بلاش نغطيها بفوطة مطبخ عشان الفوطة ما تشربش الزيت بتاعنا. فيستحسن بقى لو كيس تلاجة او مفرش اللي هو بتاع السفرة او ورقة زبدة ده مفيش مشكلة. بلاش الفوطة، او عايز تحط الفوطة فوقهم مش مفيش مشكلة برضو. كنت بحرك دول بقى عشان هما كبار وكده عشان الزيت ينزل تحتهم. فدهنت بقى كل الكمية اللي معايا كده بقى، غطيها بقى بالورقة بتاعتي زي ما قلت لكم كده، غطيتها بمفرش السفرة كده. خلاص بقى كانت اللي هي ايه العجينة هنا خلاص، يعني انا سبتها كانت ارتاحت حوالي تلت ساعة. ما جهزت بقى السمنة دي طبعا ايه اللي هي بدرجة حرارة المطبخ، انا ما سيحتهاش يعني الجو حر زي ما انا بقول لكم، فمش محتاجة ان انا اسيحها. لو هي مثلا في الشتاء وجامدة معايا تمام هنسيحها. هنبتدي بقى ان احنا نفرد بقى كده على السطح بتاعنا. هرققها بقى خالص. طبعا هي عشان هي كور صغيرة مش هتتفرد معايا قوي، بس انا ايه هفرد ان انا ايه افرد فيها لاقصى درجة ان هي ايه تبقى رقيقة معايا.
وطبعا بقى لو العجينه اتقطعت منك مفيش مشكله، فهي ايه هتبقى جوه العجينه جوه بعضها، ما هيش باينه ولا حاجه. خلاص بقى كنت فردتها دي بقى ايه، يعني ليه مش فردتها قوي عشان انا هحط فيها الجبنه ما تقعش منها. إيه معايا هنا جبنه بقى موتزاريلا كده، إيه كنت انا ايه نسيت اطلعها على طول من الفريزر، فكانت ايه الجبنه الموتزاريلا كانت لسه ايه ماسكه في بعضها شويه، انما الرومي كانت ايه فكه شويه. فحطيت جبنه رومي وجبنه موتزاريلا. عايز تحطي جبنه اللي هي جبنه التلاجة عادي مفيش مشكله. فواحده اللي كانت طالبه مني الفطيره دي قالت لي يا ماما انا عايزه ايه فطيره بالجبنه، بنجيبها من بره. بس بصراحة اللي هي ايه يعني ايه ما كنتش خارجة ولا حاجة، فقلت تعالي نعملها في البيت. هنا بقى خلاص بقى هفرد بقى دي تتقطع مني بقى، ارقها بقى خالص كده مفيش مشكلة. اهم حاجة القطعة اللي بحط فيها الجبنة تكون سليمة، عشان الجبنة ما تطلعش مني من الفطيرة بتاعتي تقع في قلب الصينية اللي انا هسوي فيها. إيه عشان ما تحرقش الصينية ولا تخلي شكل الفطيرة ايه محروق او مش كويس. طبعا بقى بفرد بقى كده كويس، والسمنة معايا بقى بفرد وبحط سمنة. عايزة تحطي بقى سمنة على زيت مفيش مشكلة، سمنة الوحيدة تمام مفيش مشكلة. دي أول واحدة، دي كده ايه تاني فطيرة فردتها، حطيت فيها الأولانية اللي فيها الجبنة وبحطها على جنب لغاية ما بفرد غيرها، وبرجع ان انا ايه احطها. انا عملت بالطريقة دي حوالي 4 كور فردتهم، 3 مفيش فيهم جبنة، وأول واحدة هي اللي فيها جبنة هي اللي تدخل جوه الفطيرة بتاعتنا، بحيث ان الجبنة بتاعتنا لو ما تسيح ما تقعش في الصينية ولا تبهدل الدنيا معانا. فردت بقى دي كده على الآخر، وزي ما قلت لكم بقى اللي بره ده مفيش مشكله يتقطع مفيش مشكله، كله بيتلم معانا خلاص. هحطها بقى هنا برضو عشان ايه اللي هي ترتاح شويه عما اجهز لها اللي هي الاخيره بقى. شايفين بقى وعد كانت قاعده مستنيه يعني ليه ايه كانت عايزه تشارك معايا، بس طبعا ايه دي سمنه بقى وعجين ما ينفعش ان هي بقى هتبهدل لي الدنيا وكده. فاللي هو ايه اكتفيت ان هي ايه تقعد تتفرج وخلاص. خلاص بقى دي اخر قطعه كده بقى ايه في اول فطيره عملتها، بلمها كده بقى على بعضها، بظبطها كده بقى عشان تبقى ايه يعني ايه دايرة كده معايا. وهحطها بقى ايه على جنب واغطيها برضو بالورق المفرش السفرة، عشان ايه اللي هو ايه إيه ترتاح معايا وما تنشفش معايا طبعا، لان احنا كنا ايه مشغلين المروحة. هبتدي بقى ان انا اعمل تاني واحدة، فردتها بالطريقة دي برضو هنزل بالجبنة بتاعتي. جربوه بالطريقة دي بجد جميلة جدا، والجبنة الرومي والجبنة الموتزاريلا عطياله طعم جميل جدا. اتمنى بقى لو انتي وصلت معايا لحد هنا والفيديو بتاعي عجبك وطريقتي عجبت في الفطير، اتمنى انت تعملي لايك وتشتركي في القناه لو انت لسه ما اشتركتيش، وتشيري الفيديو بينك وبين اصحابك عشان استفيد باللايك بتاعهم. زي ما قلت لكم بقى اهم حاجه اول واحده هي اللي تكون سليمه، مش مشكله بقى بقيه الطبقات تتقطع ما تتقطعش مفيش مشكله. اهم حاجه تكون ان هي ايه مورقه معايا ورقيقه معايا و... وجميله كده زي ما انا بعملها. ربنا يحسن ما بين ايدينا كلنا يا رب. احنا دلوقتي بنروح نشتري الفطيرة من دي برا يعني بسعر برضو مش قليل، فنعملها بقى في البيت اضمن. والحمد لله يعني ان هي ايه طلبتها في وقت يعني ايه كنا لسه يعني ايه مش متأخر، فانا لحقت ان انا اعملها لها. خصوصا بقى ان هي كانت ايه يعني هي كانت واخده لها دور تعب كده كويس، وبقى لها اسبوع ما بتاكلش ومنع الاكل خالص. فما صدقت ان هي ايه اول حاجه بقى ايه ان هي تطلبها مني كانت عايزه فطيره بالجبنه. فمش قايمه بقى من دور تعب وكده، فمش هروح ان انا اشتري لها بقى انزل مخصوص ان انا اشتري لها بصراحه من بره. قلت هعملها لك من بره يقعدوا نعملها، يعني اللي شجعها ان هي ايه كانت هتقعد ان هي تعمل معايا. هفرد بقى كل الطبقات اللي معايا بالشكل ده. انا عملت دي كانت تاني واحده انا كنت بعملها معاكم. هنلم بقى ايه الحته دي عشان دي كانت ايه الطبقه اللي فوق بقى اللي هي ايه في الاخر هنحط فيها ال العجينه بتاعتنا.
هلمها برضو كده ايه، واحاول ان انا اسويها عشان ايه تبقى كويسة معايا في الفرد برضو. خلاص كده هسيبها بقى ان هي ايه برضو ترتاح جنب التانية، وهخلص بقى بقية الكمية اللي معايا. دول الاتنين اللي انا عملتها معاكم. دي بقى اللي هي الكبيرة، اللي هي السادة. كنت انا بقى خلصت التانيين وكده، فردت بقى السادة دي كده خلاص بقى ان انا ايه هحط بقى فردتها بقى لاقصى درجة كده ان هي ايه تبقى رقيقة. وحطيت بقى عليها السمنة، هلمها برضو واسيبها ترتاح بقى لحد ما ايه وقت التسوية. اهم حاجة في الفطير المشلتت بتاعنا ده ان هو ايه تعمليه وتسيبيه يرتاح، كل ما يرتاح معاكي كل ما يديكي نتيجة كويسة ما شاء الله. فحاولي ان انت ايه تسيبيه يرتاح بين الخطوة والخطوة. يعني عجنتيه قطعيه وسيبيه يرتاح له، حتى لو هيرتاح نص ساعة مفيش مشكلة. خلصي اللي وراكي وارجعي له. افردي وسيبيه يرتاح برضو. كل ما انت بتسيبيه يرتاح شايفين ما شاء الله عشان العجينة مرتاحة تتفرد معايا بكل سهولة. بنشربه بقى بالسمنة كده كويس عشان يدينا بقى طعم وريحة بقى كده كويسة. دي تاني واحدة اللي هي بعملها بالسادة. افردي بقى على قد ما تقدري، يعني شوف كانت عايز تعمل معايا. هلمها برضو كده. خلاص بقى العجين بتاعي ما شاء الله شايفين. دول بقى الأربعة هنا جبنة، والاتنين اللي لوحدهم دول ايه هما اللي سادة. هسيبهم بقى يرتاحوا بقى كده ايه حوالي نص ساعة كده برضو عما اكون خلصت بقى ايه ونضفت مكان وانا كنت بفرد وكده. العجين بقى هبتدي بقى ان انا ايه حطيت بقى الصينية بتاعتي اللي انا هسوي فيها. عايزة تدخليه الفرن دخليه، عايزة تسويه على الطاسة من فوق او في صينية من فوق على البوتاجاز من فوق مفيش مشكلة. المريح بالنسبة لك اعمليه، والاسهل بالنسبة لك اعمليه. جبت بقى هنا صينية هفرد عليها، حطيت لها برضو دهنة سمنة كده. شايفين ما شاء الله اللهم بارك العجينة ما شاء الله بتتفرد معايا بكل سهولة ازاي. هحاول بقى ان انا يعني ايه اللي هو افردها بالحجم المناسب كده، مش هرققها قوي ولا هسيبها سميكة قوي. يعني بالنسبة لي الحجم ده كان مناسب جدا. دي بقى اللي هي الفطيرة اللي فيها الجبنة. فبصراحة انا رجعت قلت ايه يا ريتني كنت كترت الجبنة فيها شوية، بس مش مشكلة الواحد ما بيتعلمش كده ايه بسهولة. فاللي هو ايه المرة الجاية ان شاء الله بنكتر الجبنة فيه. بس بصراحة انا كنت ايه خايفة اللي هو ايه اكتر الجبنة فالجبنة تقع مني وتسيح وكده وتبوظ الدنيا. بس ما شاء الله اهم حاجة يخلي العجينة ترتاح معاك وتديكي نتيجة كويسة جدا. طبعا انا موطية بقى هنا البوتاجاز بتاعي. هفرد بقى واحدة تانية كده جاهزة عما التانية تستوي وتاخد لون معايا. موطيه البوتاجاز عشان الجبنه بتاعتي تسيح وتاخد لون كده ايه كويس على الهادي، بدل ما ايه اللي هي تاخد لون وكانت تكون العجينه كانت لسه ايه ما استوتش معايا. ماشيه معاكم خطوه خطوه اهو عشان ايه يعني في تفاصيل كده بتفرق بصراحه. شايفين بقى هنا كنت ايه خلاص اللي هو هقلبها على الجنب التاني. يعني هي مجرد بس ان هي ايه ما اتشمعت كده، وهبتدي ان انا اقلبها. فشايفين بقى اللون بتاعها ما شاء الله
جميل جدا، اللي هو ايه برضه يعني انا مش هسيبها على الجنب كده ايه يعني وقت طويل، بقلبها كده وكده شوية عشان ايه اللي هي ايه ما تتحرقش. كانت ريحته بقى جميلة جدا. شايفين ما شاء الله، ما شاء الله لونه جميل جدا. هنزل بقى بالتانية بتاعتي. شايفين اللهم بارك، لونها بجد جميل جدا وتحفة. ده كده اللي هو انا كده اللي هو دي بالجبنة برضو. انا خليت اللي هي ايه اللي هي السادة للاخر خالص. شايفين ما شاء الله يعني اللي هي ايه كانت بتنتفخ معايا كده. دول بقى ايه اخر اتنين عملتهم اللي هما ايه السادة، مفيش فيهم حاجة طبعا. شايفين اللون بتاعهم ما شاء الله. دول الجبنة بقى، يعني انا عملت 4 جبنة واتنين سادة ما شاء الله. هفتح بقى معاك واحدة. شايفين مورقة وحلوة ازاي. كانت سخنة بقى اللي هو ايه مش عارفة امسكها. والجبنة ما شاء الله يعني على قد اللي هي ما إيه غيبتها من النار كده، بس ايه كانت سايحة وحلوة فيها. اتمنى بقى ان الفيديو بتاعي يكون عجبكم، واتمنى ان تشتركوا في القناة لو الفيديو بتاعي عجبكم، وتشاركوا الفيديو بينك وبين اصحابك. متنسيش طبعا تحطي لي لايك للفيديو. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.